الله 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 الله. اوه ها شنو ايش قاعد يسوي هذا؟ شنو سوى هذا؟ يحميك بالامان باطمان. ها ها ها. شاري كلب علشان يحرسه، ومن اول موقف عطاه نظرة اللي وش رايك نفقع. اوه هي انا والله ما ينلام. شوف النظرة، اسمع الصوت. ولك شوف النظرة، ركز لي. والله هذا المنظر هذا لو انا اشوفه يمكن GG. ركز على النظرة. والله ما ينلام. يا يا وسخ. تلعب كراش وتركت اليد 5 دقائق الشخصية. يا حظ لو يطيح ما حسيت داش سلسلة تنمر. ايش دعوة، ما تهمني العيدية. اول ما ابوي يدخل يده بجيبه. فلوس فلوس تغير النفوس. اقول لك تعلمت انجليزي من الافلام. Sugar sugar. Yeah. Give me one. Okay. Thank you, please. Thank you. اخ الله يا جماعة الخير، ترى تقدرون تتعلمون انجليزي من الافلام، بس يعني الانجليزي راح يكون يعني على حسب الافلام اللي تشوفها. يعني مو تشوف لي افلام gangsta dog life for life, man, you feel me? You know what I'm saying? I'm trying to tell you it's not worth it. طول الخط ساكتين انت وخويك، اذا جيت بتنزله. اي والله اي والله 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 يا جماعة الخير، السوالف ما تصير حلوة الا يوم ما اقعد انا انزل من عند الباب. ملك ايجار. شنو يعني؟ ملك يعني هذا ملك، هذا ايجار. Okay تعال انت. العايدين الفايزين. صح، ما اعرف هذا. الله يسلم. الله يسلمك. المخرج يا جماعة الخير، مهما توهقتوا شنو ما صار لكم، الله يسلمك ويحفظك. بس من العايدين والفايزين الله يسلمك، من السالمين والغانمين الله يسلمك، كل عام وانت بخير الله يسلمك، السلام عليكم الله يسلمك، لا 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 ابعدي الله يسلمك. العايدين الفايزين بعدين بعد. العايدين الفايزين. صرفها بعدين. شنو هذا؟ لا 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 لا، حيه حيه حيه، دير بالك. اوه هينا. اوه زرافه صار تحول. الو ها wow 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 wow، رقبته صارت طويلة بس صارت هليكوبتر. الحين السؤال الحقيقي يا جماعة الخير، هل هذا الفيديو فوتوشوب ولا صجي؟ والله شنو صاير هني؟ يقول لقطة هندية قوية. اوف اوف، شو النظارة هذه قاعد تسوي front flip؟ ولا لا ها؟ اوه ولا لا، رمى ورا. ولا ليش قاعد يرمي جيري؟ رمى السكينة. Okay النظارة قاعد الو ايش قاعد يصير؟ الدنيا slow motion عنده هذا. رمى منو؟ اوه لا لا لحظة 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 لحظة، اللي ما استوعب شوف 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 شوف، طالع من المنظرة علشان يشوف السكينة اللي وراه ويرميها بدون لا يشوفها. يا الله يا اخي الافلام هندية صدق، هندية صدق. شنو هذا؟ ولا كلو هذا من deep web هذا مطلعينه ولا شو؟ الو شوف حتى عيونه ازرق واحمر، ليش دوريه؟ هذه رصاصه ولا احد حط ثلجه بظهره. كنا تلشط. ركز لي، ركز لي. آخ يا الله. هذا كاتب باب واحد على التنمر، أعوذ بالله. Oh my god, Eminem! Oh! Oh yeah! Ooh! Oh! Woo! Let's go Eminem! حتى المصعد ما قفل، حسب ما في. حسبي الله ونعم الوكيل. يا اخي متنمرين وايد ولا مش عارف بحل السؤال. الشخص اللي وراي. ده السؤال الثاني، يلا السؤال الثاني، السؤال الثاني، الف بس، الف بس. يا اخوي ما اعرف، يا اخوي ما اعرف. والله. اقول لك ما اعرف. اكتب ايه؟ اكتب ايه؟ يا ولد ما اعرف. بس والله ناقصني اسماعيل. جماعة. اسماعيل. اخ يا جماعة الخير، والله العظيم هذا الموقف كان يصير لي وايد بالمدرسة وبالجامعة بعد، والناس يطلبون. مشكلة انا ما اعرف، انا صدق ما اعرف، ما ادري اعطيكم اجابة غلط، ما اقدر اقول له ترى ما اعرف، راح اعطيك اجابة غلط. فكنت مع الاسف يعني اتمنى انهم يسامحوني، ترى كنت اعطيكم اجوبة غلط. الو الو، شنو قاعد يصير؟ الو، انا وين داش؟ الو والله هد الو. احلام العصر هذا بدون مكيف، والله شنو هذا؟ تفكير الملحد، كيف انخلق الكون؟ شكي بيقول كل شيء صدفة. فيل. والله يا جماعة الخير يعني فكرة الإلحاد وهذا، يعني والله العظيم صدق جد الحمد لله على نعمة الإسلام. ترى فكرة إن الملحد يفكر إنه ما في إله، هذه ترى يا جماعة الخير هذا فيه خلل الإنسان، صدقوني هذا مو يعني إنسان بس إنه ما يؤمن، هذا فيه خلل. يعني أبسط مثال، إذا سألت أنت أي إنسان ملحد راح يعطيك إجابات غريبة عجيبة. واحد من الناس قبل كم سنة كلمته قال لي إن إحنا أول شيء كنا سمك، بعدين طلعنا وصرنا ما أدري شنو، صرنا الحيوان الفلاني، بعدين صرنا قرد، وبعدين تحول القرد وتطور، وهذا القرد من بين كل القردة بالصدفة صار إنسان. السؤال الحقيقي هو بما أن الإنسان خلق صدفة، يعني الطبيعة سوته، ليش ما يصير هذا ليش ما تصير هذه الصدفة مرة ثانية؟ ليش هذه الصدفة ما تكررت مرة ثانية في هذه السنين اللي احنا عايشين فيها او في اخر 500 سنة؟ يوم عرفة وايد قوي، الذكرى السنوية لهذا الفيديو. يوم عرفة وايد قوي. اليوم هذا اليوم يوم العرفة مو اجباري بس وايد قوي، يعني يغفر لك ورا وقدام سنة وسنة. اليوم هذا اليوم. العرض هذا مستمر لمتى؟ اقوى package حسنات نزله ببوتيكات، يعني cash back. ولكن يا جماعة الخير مثل ما قال عبودك، يوم عرفة قرب ان شاء الله، ولا تنسون تصومونه لان اجر عظيم جدا جدا جدا. فهذا للتذكير، ولا تنسى تصوم. بارك الله فينا وفيكم والصيام المقبول ان شاء الله. شوف. عيالنا استلموا الولد. هذا هذونا وايد عوده. هذا مال المخابرات يبا. هذا يسمع نيتك. هم كذي المخابرات. المخابرات لازم كبيرة عشان يجمع بس معلومات. كنا حاط نعال صوب راسه مو اذن. وايد عوده هذونا. هاي بالليل هذا ابوه فار. اذا صرت صاحب شركات وانت مينون قطات. يا عمي. شوف عمي. اللبس لابس. عمي عندي خبر مو زين لك. صاير. اسهم الشركة نزلت. شنو؟ شنو؟ ايش قاعد، ايش قاعد يا عمي. ايش فيك؟ قوم. راكب جندول. شنو؟ اسهم الشركة نزلت يا عمي. اسهم طاحت؟ طاحت. الله يطيح عليك. ليش؟ يا عمي. الاسهم طاحت. آه. مو منك. الاسهم طاحت. النشفه صارت نسيف. الاسهم طاحت. الله يطيح عليك حكيك. عمي دقيقة، راسنا شوزن عمي. راس شوزن. ركز لي على الخشب، والله شوزن ببطنين. مدرسة ثانوية كود بنين. اقعد. اوه اه رجعني 14 سنة ورا. تفتح باب الفصل ب 750. غرفة المدير فيها آلة، إذا وصلت متأخر يقول لك يا ليل السوني 4. كيف تصير بقرة؟ How do you become a cow؟ الو. انا كملت.